تكون في مستوى المرحوم. محمد صغير ولاد أحمد الشاعر والمواطن. أصدقائي الأعزاء في تونس وفي الوطن العربي، يسعدني أن أحمل جرحي على كتفي وأن أحول حروفي إلى ورود شعرية تتكلم فوق شفاهكم الجميل، وأعرف أنكم تحملون أحزاني في رحيل الشاعر التونسي المعاصر محمد صغير ولاد أحمد الذي رش بحبره هذه الأرض الطيبة أحلى عطورات الشعر. أصدقائي الأعزاء، يكفي أني عرفت محمد صغير ولاد أحمد، عرفته شاعراً صعلوكاً جميلاً متمرداً على الحياة والسلطة والجميل، لكن تحت صعلكته هناك إبداع يسافر في جسمه النحيف وفي شعره المخمور الرفيع بحب البلاد. أصدقائي الأعزاء، محمد صغير ولاد أحمد أحب الوطن والمقاهي والحانات، أحب ابنه ناظم، أحب طفلته كلمات، أحب رقصة الكأس بين أصابعه، أحب دخان سجائره المحترقة بين أنامله، أحب ليالي تونس الجميلة بصمت شعبها تحت الاضطهاد السياسي في دولة يحكمها البوليس والجلاد. محمد صغير ولاد أحمد ثار كثيرا وجاع كثيرا وعانى من الفقر كثيرا، شردته البلاد التي أحبها طولا وعرضا، وقسوة الحياة جعلته من كبار المبدعين شعرا في البلد. لكن رغم كل هذه الهزات بقي صامدا أمام المحن، في قلبه قصيدة وفي عينه يكبر الوطن. فهل تعلمون يا سادة بأن الموت لم ينتصر على أولاد أحمد؟ تقولون لي كيف؟ لأن الفقيد كان مبدعا شرسا أمام الموت إلى آخر لحظة من لحظات حياته. في الجولات الأولى فوق حلبة الوجع كان يصارع لكمات الذئب الخبيث الماكر بأحلى روائع الشعر، لكن في الجولات الأخيرة انتصر الذئب وسقط العصفور الشعري بالضربة القاضية فوق فراش المرض، وانتهى الشوط بين الحياة والموت بانتصار الرحيل على البقاء. لكن يبقى محمد صغير ولاد أحمد هرما من أهرام الشعر التونسي الخالد في كل ساحات الثقافة والإبداع الرفيع. فإلى زوجة الراحل الأخت الكريمة زهور، وإلى الطفلة الصغيرة الجميلة كلمات، أهدي قصيدة الوداع التي فجرت دمعي وذبحت أحاسيسي من الوريد إلى الوريد وجرحت شرايين قلبي. وإلى ناظم ابن الشاعر أقول: كن رجلا يقود الوصية، كن للوصية وفيا وادخل جنوب الماء، فتحت الماء يا ناظم هناك كنز دفن في الأعماق الشعرية، ولا تقل لبابا وداع، فإن راح الجسد تبقى الروح هي البركان الخالد يا ولدي. فإلى أسرة الفقيد بأرض الشموخ والثورة سيدي بوزيد العظيمة أقول: صبرا صبرا صبرا، والسلام عليكم. والآن أمر بكم إلى القصيدة بعنوان: أيها السابق أنا اللاحق